ارقام تهبل. هو وميسي مش عاديين، هو وميسي ما همش نورمال، ما همش نورمال بالكل. هذم ليس ملاعبيه، هذم ليس من بنو الانس، هذم لاعبيه بتاع بلاي ستيشن. هذا وانا نشوف اليابانيين والله كنت باش نحكي على الكابتن ساسوكي والكابتن ماجد والكابتن لكن الكابات اللي تعلمناهم في الكرتون، وكنا نتصوروا تلك اللقطات كرتونيه هي خيال مخرج اليابان. ولكن يا اولاد اليابان ويا احفاد هيروهيثرو، نعم اليابان يعني سبقت عصرها حتى في انها تصورت من سيوجد في ملعب الفوتبول بتلك الصور الكرتونيه. رونالدو الكرتوني وميسي من ذكريات الكرتون يبدعان في الواقع ويكتبان عالم من الاحلام. اسرح بيا في الخيال، اكتب معايا سيناريو افلام، هدف من وراء هدف، صراع من وراء الصراع. يقولون في الرياضه هناك صراع تاريخي كان في الدراجات في القرن العشرين بين بيندا الايطالي وفاوستو كوبي، بين ماركس واينو الفرنسي. ولكن في الفوتبول هذا الصراع في نسخة أخرى، الصراع المارادوني البولي الذي لم يكن لنفس الجيل والذي لم يكن في نفس الفترة، كان على مدى السنوات ببعد السنوات. ولكن رونالدو وميسي يتقاتلان في نفس الجيل. ألقابا تضرب، ألقابا ترفع، أرقاما تدك، نعم لا تحطم بل أرقاما تدك في عالم جينيس بوك، في عالم الجلد المدور، في عالم الساحرة المستديرة. اسحرنا يا ليو، اسحرنا يا كريستيانو. واصل الصراع للقوة البشرية، للقوة الإنسانية. الإنسان يتألق ويتحدى الصعاب.